شيبس. شحال هادي ما كليتها. عليك البراش، فين كنتي انت؟ كنت غير في الحانوت. واش مشيتي تكجدر في هاد الحانوت؟ مشيت شريت شيبس، شحال هادي ما كليتها، وبلا ما تبدا تسوي فيها راه ما غاديش ندوقك، حيت انتي بنادم انت يعطيك يدوقك، انت راه ما تدوقيش غير شوية، انت راه يا ربي السلامة كتصرتي الحاجة. بحال داك النهار عقلتي في دانون ملي قلتي لي راه ندوق شوية، انت تصرتي كل داك دانون كليتيه يا الجيعانه. صافي بلاش، ياكل الجاج. كاع لا. كلا بغيتيني ندوقك ياك؟ لا لا ما بغيتش، صحتك. هذاك المعفون ياك ديما تنقول لك باقي تبدا تاكل شي حاجة الا طاحت لك في الارض. ها؟ وعلاش؟ كيفاش علاش؟ راه الارض موسخه، وفي راسك بعدا الحاجة الا طاحت لك في الارض راه تياكلها لك الشيطان. بصح دابا داكشي اللي طاح ليا في الارض كياكلو ليا الشيطان. واه اييه على ما في راسك. لازم نجرب. والله الا كلاه. لازم نجرب ثاني. والله الا كلاه اختي المالحه. بلاتي عرفتي هاد الشيطان هذا عندي ليه واحد الفكرة جهنميه. بلاتي يا هاد الشيطان هذا تياكل ليا الماكلة. بلاتي تشوفي جبت ندير ليه. بلاتي خليها تقول ليا هنايا ما تاكليهاش ليا راني جاي. شوفي اختي المالحه جبت ندير. اش بغيتي تاكلي الفلفله؟ بندير ليه الفلفله في القليه. لا هاد الشيطان هذا. ناري كفرتي يا هاد المسخوط يا هاد البرويز الزكلر. نوريه بديت ياكل ما اكلت عباد الله. بارك عليه. هل نزيد شوية؟ شكون اللي دار ليا الحرف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نقتلكم يا هاد البراش هادو، يا هاد البراش غادي نقتلكم. شكون اللي دار ليا الحار؟ ماشي انا السجن. هاديك المالحه هي اللي دارت لك الفلفله، دارتها لك في شيبس، دارتها لك في الكريه. اجي انتي، اجي علاش درتي ليا الحار في شيبس؟ دوي. اليوم غادي نقتلك، اليوم غادي نصفيها لك اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعتقال اعتق. ناري بيقتلها ناري. الله يعطيك الصحة السجن. اش تدير عندك ديك الفلفلة في يديك؟ الفلفلة ولكن غير تن كتحك بها سنية. اجي يا والله حرام، انت اللي غادي تكون درتي. لا ماشي انا. اجي اليوم غادي نقتلك. والله حرام داك الجن هذيك اللي عصا، والله حرام. اي ناري تجي قصحي كده يضربني. اي بلاتي والله تنتقم مني. بلاتي راه العز هذا وجرك على الله. هلكني والله حرام، والله تهلكني يا بلاتي. طيطي بهاد الماء هذا. اي وخلى فيا تا عظم صحيح. عجبتني ندير ليه كاع على شي فلفله اش بينا وبينا، ولكن والله لا تقرع. ودابا ارى دابا المهمة الصعبة. يا بسم الله. سخن. يا ربي يا ربي يا ربي تكون معايا، يا ربي تعاوني يا ربي. معيزو فين غادي بداك المقراج؟ غادي بهاد الماء طايب بحال طيبتو دابا فوق البوطه، غادي بين نخويه في الثقبه ديال الطواليط باش نحرق والدي داك الجن اللي من الصباح تضرب فيا. غنمشي نحرق والدي، قالوا لي تيكون في الثقبه ديال الطواليط، غنكبو ونسلق والدي نحرقو، نوريه يبدا يتعدى عليا انايا. ويلي مسخوط الوالدين، عندك ديرها. غنديرها، قال لي ما ديرها انت بعدا، كاع ما نضربك بزاف، انا ضربني يلاه تا ضربني، مشيت نديرها. قال لي باش شغلك. ويلي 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 ويلي. عشان المهم الا سمعتي الغوات جي عتقيني. والله لا عتقتك، الا طرات فيك شي حاجة والله لا عتقتك. بابا ماما عتقونا، بابا ماما. هاد الدراري الصغار هادو اللي تيبكيو، قتلتي واقيلا ولادو ولا خوتو شكون هما؟ يا الله انتقمت منه. يا الله سمع عاد ارتحيت، واقيلا غادي يكون تا هو مات. مالكم اولادي مالكم؟ ناري ناري ولادي، ناري صوتو هذا. عليكم المطايب. انا غادي فرطة كاع ما مات. انا غادي كاع ما ننتقم. مات. ناري صبروا ناري ولادي صبروا. غادي نتخبى. فيك هذاك بوروسي، اليوم غادي نقتلك، اليوم غادي نصفيها لك قتلتي ليا ولادي. ناري عافاك عافاك السجن، عافاك السجن، عافاك باقيش نعاود، باقيش نعاود السجن. اجي انت هذاك البروش، علاش كبيتي ليا المطايب على ولادي؟ لا لا ما قصدتش نقتل لك ولادك، والله والله العظيم انا دخلت للطواليت كبيت الماء حيت كبين الطوطه، انا كنبين الطوطه باش نمشي نصلي وما عرفت كب الماء داك السخون تقباو وما توليك ولادك. كون كنتي تتوضا وتصلي كاع ما نخرج لك انايا. شوف اليوم غادي نقتلك، اليوم غادي نصفيها ليك حيت حركتي ليا ولادي. شوف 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 عرفتي ماشي انا هادشي درتو من راسي، عرفتي شكون قالها ليا؟ قالتها ليا اختي المالحه، اختي المالحه اللي قالت لي زيد سخن الماء وكبوه في الطواليت باش تحرق انت، صافي تحرقوا ليك ولادك. اختك المالحه ديك المشعكه فين هي؟ اختي المالحه راه كاينه في البيت، هي في البيت لهيه سير عندها. اوف مشى. ها ميمتي ميمتي، ناري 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 ولا نتسلط عليا هاد الجن هذا ما تيموتش. قال زعما نقتل ليه ولادو، قال زعما نقتل ليه هو وقتلت ليه ولادو. ناري فراد اختي المالحه، ولكن ماشي سوقي. حش ليا ركبيه. ناري ناري. اجي انتيا. بسم الله الرحمن الرحيم. علاش قلتي لخوك معيزو يكب المطايف في الطواليت؟ لا ماشي انا اللي قلت لك كاع، انا ما والله ما انا، واش قال لك انا؟ والله ما انا السجن. اصلا داك خويا راه ماشي كاع خويا، داك مربينو سيسي توكل على الله. سكتي يا هاد الكدابه، اليوم غادي نقتلك، اليوم اليوم غادي نقتلك. ناري اختي المالحه تتغوت مسكينه تتكره العصا، صراحة بقات فيا والله حتى بقات فيا. انا دابا جبت الباله باش نحامي على اختي، نضرب والدي بهاد الباله عادي نعسو. يا ربي يا ربي. اجي انت فين غادي بديك الباله؟ والو اسيدي الجن، هي جبتها لك باش تضرب بها المالحه، حتى دابا يديك ما يديروا لها والو. راه انا لا تنعرف اختي المالحه، راه يديها راه اللي يدي ما تيديروا لها والو، خصك تضربها بالباله هادي باش يضربها بابا. ولا ياك ما كنتي جاي باش تضربني بها؟ لا لا ما كنتش كاع بغيت وصحابك انت اش كنت بغيت نضربك انا بالباله؟ راني مشيت نكمل ليها السليخ. واخا السجن صافي يسير. يا بسم الله دابا غادي نغفلو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. حصلتي، كنتي بغيتي تضربني بالباله. كنت لا. اليوم غادي نقتلك يا هاد البروش يا هاد الراس الطارو، اليوم غادي نبجغك. عافاك السجن، اخر مرة، اخر ما بقيتش نعاود.